شباب، سمعوا، خلي اشوف يضرط لو لا. اول مرة اضحك، صار لي سنتين ما ضاحك. ليش؟ احلى شو بث. بيها؟ بث، تستمري. العراق يدور هيك والله. شي يدور؟ يدور اضراط غير. حتى لا يصعد، اي عافية ضلوج، والله كفو. والله العظيم خليه يصعد، اي واحد عنده ضرطه خليه يصعد شباب. والله كفو شباب، بس احنا ما لنا علاقة، هسه دا نحكي على الضرطة، يعني با اني وجاي اسولف قالوا لي ضرطي، شنو هاي يعني؟ هسه اذا ضرطتي غابي ايش سويت يعني؟ اي والله، واذا ضرطت يعني ليش تلحون؟ شنو السالفة؟ اقف اقف، خلي ضرط واسد المايك. شباب، الما يضرط ليصعد، بس هذا خوش ولد راح ابقي. الله يسلمك، رحم الله والديك. يلا، اللي يضرط بس يسمعني صوت الضرطة وينزل قبل. طلعها طلعها طلعها. هلا. اضرط. شلونك؟ اضرط، لا تحكي. بدلة لسه. ايش؟ يلا. بدلة اضرط، لا لسه. تحكي. مسمية ام ضريطة. اضرط ولا تحكي بساعة، يلا تضرط له لا تضرط له لا. اضرط بدون كلام. اصبري. اضرط. هاي اصبري، خد تجي هسه. اضرط. بعدها بالتالي. باع ال live ترى هذا ال live اضرط يا صعد. معود. ال live كلش صعد يعني، فيلا اضرط. هسه الله اكبر، ما متغدي ما متريق تضرط. تضرط. بعدني ما متغدي. شباب، الماكل فاصوليا حمص يصعد يضرط وينزل شباب، تمام؟ يلا خلص صعد مقتدى، بلكي يضرط، مبين محصور. الو، السلام عليكم. اضرط. اضرط. يعني بس سؤال. اضرط. يا بس تضرط عقب السؤال. لكن بس قبل لا ضرطنا. تفكر الرئيس كنت زلمه زرب. هسه بس تضرط يا معود، تضرط من ضرطه على شربك تضرط. اضرب. مجتمع فاشل. يلا شباب ضرطوا، واللي يصعد يقول انا ما اضرط يدفع بالنعال. يلا اضرط، يلا محمد اضرط. يلا محمد، عافية. هاي صدق ضرط، صدق مو يبا. هذا ما يضرب مطرد، يضرب جماعي. جملة جملة. انا اعرف الصوت شلون يطلع من ذاك، بس هذا كذاب، هذا من حلقه. لا لا، كذاب حلقة. اي والله، يعني صدق ترى شباب يعني. انا راح انزل سيلين واترخص منك وشرفت بمعرفتك، اريدك اليوم تضرطين نص الشعب العراقي. اضرط اضرط. ضرط لنا ضرطة وروح. بس ضرطه. بالكعبة لو حاصرتني غير اللي اضرط بوجهك، بس ما حاصرتني ضرطة. اقول لكم. ما راح وجهك فيها. ما جاي تجيني ضرط، البث بي ريحه. قاعد لنا عطر البث انت. بي ريحه، هاي صدق البث بي ريحه. منو ضرط؟ منو ضرط؟ صار ريحه، البث بي ريحه. يمكن الرئيس عملها وراك. طبعا الولد دا يشمون الريحة، منو ماكل فاصوليا؟ اقول لكم لا لا، صدق ترى كنت دا اسولف وضرطت، انا ما حسيت على روحي الا قالوا لي، ترى والله صدق يعني. ما عندك ماكو ماكو ماكو. لا خطية، تدري أكيد شنو؟ ما لا. حاطه كاتم. فاصوليا. لا لا، وكم السدادة طايرة خطية. اي هي والله. قايمة الضرطة تطلع. لا. قوة. بالي. والله على السريع ضرطت، يعني ما كنت منتبهة. خطية، يراد شنونية تشدي. اقول لك الرئيس. هذا ميثم، احلى شي من يسولف طب تيجي ضرطة. طب يضرط. عبسكو عبسكو هذا عيسكو مدري عبسكو. منو هي؟ هذا عيسكو مدري ساعدينا عبسكو. كرار يريد يضرب، كرار كرار يريد يضرب. اللي يريد يضرط صعدي. اللي يريد يضرط يكتب رقم واحد، خلينا نصعد. لا لا، يقدم file الا نوافق عليه. يابا هاي رنوش تقول سيرين وافقي. يلا يلا، من يريد تلقاه هناك يضرب؟ يم الصيدلية. يلا شباب، اللي يريد هذا يضرب. عبود البدري. يلا، يعني انتم 200 واكثر، حتى ورد ما يدزون، تف عليكم. يابا كلها تريد تضرط. يلا، حتى اللي يضرط اسوي له حلاقة مجانية. يلا اضرط. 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 يابا تضرط علي ما انطيت كتب انت. هسه شنو هو؟ يلا، اللي يضرط، اللي يضرط حلقة ببلاش. ولكم ايش طلع هذا؟ يا ايش طلع؟ والله راح انحضر. ايش طلع؟ طلع ذاك، طلعه طلعه، ايش طلع؟ ليش يا ظالم؟ ليش انا مو ساعدتك؟ والله من دبرت هالمرة صدق راح اضرط عليك. شباب، جد ضرطة. جد. هيدي هو الحب. اقول لك انت صدق ليش ما تضرط؟ مو قلت اللي يصعد يضرط؟ صار لك ساعة تضحك. لو تضرط لو يا بس يا بس ماكو شلون بالله. يلا انا ماكو. محتوايا كله ضراط، اللي يحب اللي يحب يدخل واللي ما يحب ما يدخل. محتوايا ضراط، تمام؟ ضراط. انا بنية اضرط، اللي يحب يضرط يشارك لي، ما يحب يخرج. خش ها هي. البث صار بريحة بثي، دا احس ضرطة، بس ما يستحون، يعني يستحون يحجون. كلكم ضرطتوا؟ منو ضرط يكتب رقم واحد، واللي يضرط والله العظيم أصعد. انطي هدية، انطي هدية. ايه هدية، كون صدق ضرط مو يجذب. يلا ضرطوا. هين دجريم عودة صدق كذب متعاركة وياه. مدى يطلع محصورة، أريد بس يطلع، مدى يطلع. لا ترى تخيريني معودة. إيه هم صدق دا أروح أخري، آسفة آسفة. أقول لك مرة هم عود صدق ردت أضرط وكان أخري. زربتي؟ إيه زربت والله. شروا فراشك لو بعد غسلوه؟ لا ما طلعت الخرية، بس زرطة. لا عاد وين راحت؟ صادت بلعومك. يا بو أحلى شي ضرطة. هذا كلام اطفال. ابو العز، ابو العز، تعال خذ لك ضرطه وانزل. إيه دزي رنوش. هو شعب كله مضرط والله. والله كلكم ضراطة تضرطون. كذاب يضرط، قل ليش تضرطين؟ هو يضرط. هلا منورة. هلا. ها. سيلين، أقول لك سيلين، إذا عندك انستا عندي شغلة وياك، يا ريت تجين. راسليني هنا على التيك توك يا روحي. إي يلا تمام، بس شغلة يعني ضروري كلش. يعني يخصني يخصك. اثنيناتنا يخصنا اثنيناتنا. يبو. تمام. سولفي يلا هنا. تواصلين حبيبي. يلا تمام. يلا تمام تابع. حبيبي، راح انزل. okay يا روحي. يا روحي قلبي انت، bye bye. bye bye. سمعي، خلي اتابعك. اي نزلت. كتبي كتبي بالله، خلي اتابعك. الرئيس غلط، الرئيس غلط، خلي نزله تضغط لها نزله. لا، انا راح انزل. يلا اضغط. راح انزل، اقعد قول راح اضرب. شباب، راح اضغط. اقول انت وين قاعد؟ لا تفضحيني يا معود، هسه امك اشتكت لك. لا امي، اي انا اضغط قدام امي. شنو امي اشتكت لك ليك؟ مو هسه تزربين، امك عاد تجي تنظف. ما شو تنظف، هو ريحة عندنا شبابيك ويطلع الريحة منه، ها هي. وثاني شي يعني دائما احنا ونقعد وهاي قدام امي اضغط، امشي واضغط واقعد واضغط، ترى يا عادي. العاد هاي شنو صاير بيها الخطر الله. انا ما اخاف، واذا بخصوص الريحة تطلع من الشبابيك. العاد ايش صاير يعني بيها هاي؟ عادي. يعني بيتنا كله ريحة وكلش ادري عادي. ادري ايش صاير بيها، اكو بور ابو اثنين، ابو الاربعه، ابو السته، ابو ثمانيه. ايه شنو؟ يعني ياهم من عندهن. شنو يا هاي من عندهم؟ وش بابا قيت ايش صاير بيها حتى هيك الحاله تفرط خطيه؟ يقول لك قولوني صاعد وروحي تعبانة ومالي خلق. تاكلين خيار؟ تاكلين خيار؟ صدق كذي، كل واحد ياكل خيار. اقول لك شنو هاي كذبت سيلين، عجبني حاجبك يا عمري. هاي اللي قالت لي عندي شغلة وياك، وينها؟ بس تعلق موجودة. يا بت- بس عفوا. التعاليق مالتها كومة صار ترى فوق. هاي رنوش، هاي اي هاي ايش بيك؟ رنوش يا عمري، تابعتها البنية، ايش بيها؟ مو والله باع، يعني أنا هواية راسلوني وخطية هاي البنية صعدتها وأنا ما أشوف الرسايل هواية والله. أضرط أضرط أضرط، يلا. ماكو. أضرط بقى، راح أضرط راح أضرط. شباب، راح أضرط، بس سدوا خشمكم، تمام؟ سدوا، راح أضرط. إذا طلعت الريحة كتبوا okay، بالعكس، وإذا ما طلعت الريحة كتبوا okay، يعني صح ما طلعت. تمام، يلا جاهزين؟ وما صدق راح أضرط، كافي راح أضرط، كافي، تمام. يلا سمعين الحان الحزن. يلا شباب، أقول لك هذه شردون. لا، ما حد يشرد يا معودة، بس هاد طالعين وياه جريش. أقول لك بس ترى صدق كنت جاي أسولف وضرطت، هسه شنو صوروني ترى. يا ابو، اذا صوروا هسه ايش راح يصير مثلا؟ هسه اللي يطلعون من العملية مو اللي يضرط، يلا يطلعون ولا لا؟ لا، ليش اللي يسوي عملية اللي يضرط؟ هي اللي يضرط يلا يطلعون من المستشفى. يا ماكو هيك حد، شنو اللي يضرط؟ لا. كيفك؟ ما جاي ماكو. أصور. شنو؟ هاي مو لا، ذا لا. الصور. ترى مو اللي يضرط. شنو عم اللي يضرط؟ هاي اسأليهم زي المتابعين. والله مو الا شباب، يعني اللي عملية يضرط ماكو. اللي هيك يضرط. حكي. شنو السالفة؟ ماكو هيك حكي، يعني كم مرة مسوي عملية وما قالوا لي ضرطي، ما العلم ما انت نضرط. مسوي مو انت حتى لا تسوين عمليات، شنو السالفة؟ انت تهربين لوحدك. هم صدق والله، مرة كنت دا اسوي عملية هاي مزايدة وضرطت. اي يعني شوفي. والدكتور استحى يقول لي شنو هاي، يجوز شم الريحة، بس ما حكى، خطية، يعني كمل بالعملية. خطي هذا الدكتور راح انتهى، يمكن لحد الان خشمه مسدود. اي شم، قال والله بعد ما اسوي عملية لا لو شو يصير. شباب، احلى شي البولة طبعا، يعني هاي عادة ضرطة. والله عندك قابلية. مجرب شعور من تضرط، يعني لا العفو مو من تضرط، أنا شنو تشلبت بالضرطة، مجرب شعور من يعني تنحصر بولة وعلى السريع تروح على الحمام، مو هيج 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 تبول، يعني تحس هيج، يعني تحس براحة نفسية. اي تحسي يعني تحس براحة بلت ارتاحت. مرات أنا واقفة أبول، يعني أنا ما أبول أنا وقاعدة، بس إذا أريد أغسل لا أقعد أغسل. زين انت شو تقول انت هاي؟ واقفة تبولين لابسة نعال ما لابسة؟ لا على السريع ألبس نعال وأفوت على الحمام وأبول، ما أروح على هاي. زين البول ما ينزل عن النعال شنو؟ لا ما ينزل على النعال، أفتح رجلي وأبول. صدق كذي تخلين سطلة جواك؟ هاي شيخ مو هاي انتي. نعم هاي أحلى وضعية، أنت واقف بول، تعلمتها من الولد عمي، لا أتعب نفسي ولا أقعد، أنا واقفة بول. يعني انا قلت اذا تقعدين تخرين انت لين ما منتهي الوضع. أقول لك أحلى شيء، إي أقول لك والله تدري شنو؟ هسه احكي لي الصراحة، أنت كم مرة ضارط؟ اني هو اكو واحد ما يضرط. ضارط قدام أهلك؟ لا شنو السالفة عود؟ قدام أبوك يعني ما انحصرت وضرطت؟ لا يابا شنو السالفة؟ أبد ما ضرطت؟ لا لا هم ردت على الضراط. أنا اتشلبت اليوم بالضراط حتى ال live صعد. فاقد ولف، ايه اضحك اضحك، هذا فاقد ولف يضرط والله. ضرطي مصطفى لحق اللي ضرطي. اقول لك وهاي أحلى تحية لا يوم أهل العمارة وقطع. لا أهل العمارة إيش دخلوا موقف. تحية أهل بغداد. لمحافظة، لا بغداد أحبها. تكريت يلا. لا بغداد بغداد خل أسوي تحية لأهل بغداد. هاي أحلى تحية لعيون أهل بغداد وقطع. يابا لا تخريني يا معودة، هسه خريتش تطلع يابسة. ما تخري، أقول لك شلون تدري أخري؟ والله مرة ما ضحكت خريت. اي هاي مو مش انت، مو اقول لك ابو 8 تقولي لي لا. اوقف خل اسوي تحيات. ايش تحية لبغداد سوينا بعد شنو؟ بصرة؟ لاهل الكوت. لا كوت، يلا خل اسوي سماوة. يلا يابا ايش قد احب السماوة، بس يلا راح اسوي لكم تحية تجنن، يعني بحيث هيج شو تقول الرئيس؟ ترقع رقع كون. هاي أحلى تحية لعيون. هذا يقول لك شفتي؟ بسي ايه فسيت شباب، فسيت صدق ما ضرطت، عذروني فسيت. ويكم طلعت الريحة. هذا قام يدز ورد. خل اسوي تحيات. هاي احلى تحية، خل اقلد ذيك. هاي احلى تحية لعيون اهل السماء اقطع. لا عمي السماء وش عليهم؟ هاي وجع. اي والله يا اهل السماوة، وانتو ببغداد وبتكريت. هاي سهال مو ضرطة. لا ما عندي سهال صدق كذب، شنو سهال؟ أنا ضرط ما أسوي سهال. هاشقيت إي ساعة تاكلين. استغفر الله. من تجي قال لها الرئيس يلا يلا اللي يريد يتوسط يمي. اروح الجانب.